حمدا لقادر جعل علم الأدب شمسا منيرة آمنة من الأفول والكسوف. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم. أولا أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا مأمون ومشكور لأساتذة الجامعة بانعقاد المسابقة بين الطلاب الابتدائية لترويج اللغة العربية، لأن العربية مصدر من أهم مصادر تقوية العقل والذات الإنسانية. فقد روي عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنه قال: تعلموا اللغة العربية فإنها تضبط العقل وتزيد المروءة. والآن أنا مأمور بتعريض موقف الفرع الجامعة العثمانية، وبعد لتزيين الحفلة ولتنشيط أذهانكم أدعو أمام حضراتكم عثمان غني أن يأتي إلى المنصة ويقدم لكم المنشورة، فليتفضل المشكور. ينادي فؤادي بليل السكون بدمع العيون براجع الصدى. لك الحمد إني حزين حزين وجرحي يدودين درب المدى. ولولا الهدى ربنا واليقين لضاعت زهور الجراح سدى. جراحي وماذا تكون الجراح؟ أليست جراحي هدايا القدر؟ أليست جراحي هدايا القدر؟ إذا ما ارتضيت يطير الجناح يكحل بالنور عين القمر. لك الحمد في الليل حتى الصباح، لك الحمد في الصبح حتى السحر. جراحي وما لي جراح سوى ذنوبي فكيف أداوي الذنوب؟ ذنوبي فكيف أداوي الذنوب؟ ما شاء الله. هذا كان أخونا عثمان غني قد أنشد أمام حضراتكم بصوت جميلة. يا أيها المستمعون الكرام، كما أنتم تعرفون أن العلماء قد اختلفوا اختلافات كثيرة في مسائل الفقهية، منها اختلاف بين الإمام الأعظم وصاحبيه رحمهم الله في خليفة المجاز عن الحقيقة. فلتوضيح ذلك أرجو من طلحة وزملائه ليتشرفوا إلى المنصة ويقدموا لكم المسرحية، فليتفضلوا المشكورين. الحمد لله الذي جعلني مولى العبد وأنا صغير السن من عبدي، على رغم أنه كبير السن مني. كل شيء يطيع عمري، انظر إلى هذا العبد كيف يطيعني. عشت حياة رذيلة يا ليتني كنت حرا أتيقا طلقا. من هناك؟ صديقك الحميم. تفضل، مرحبا بالضيف الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك؟ بخير وعافية، وكيف حالك أنت؟ لله فضل علي. اجلس على هذا الكرسي. من هذا؟ هذا ابني. ماذا قلت؟ ماذا قلت؟ إن كنت ابنك فإني حر. ويلك، ماذا قلت؟ أعده. أنا حر. ويحك يا أحمق، ما أنت بحر. لا بل أنا حر. ألا فلتسمع يا لكع،
والله لئن صدر منك هذا مرة أخرى لأسلخن جلدك. حسن كلامك ولا تكلمني بهذه اللهجة لأني لست أبدك بعد الآن. لم ترفعان أصواتكم؟ ما لكما؟ لم تتشاجران؟ ما الذي أوقع بينكم الشجاع؟ سألني هذا العبد المكرم عن هذا العبد الأحمق، فقد سبقني لساني بالقول هذا ابني، وهو الآن يتفاءل بأنه حر مع أنه ليس بعتيق. لا تتنازعا، هذا ليس بمشكلة، بل انطلقا إلى القاضي وهو يقضي بينكما بالحق. أنا حر. لست بحر. لست بحر. لست بحر. تصبر أنتما، لا تتخاصموا. أيد الله القاضي كما أيد به المتقاضي، وهذا هو مأثور ذكره في الأراضي، ويتنور وجهه من البياض، واستفدنا من فكره الفضفاض، وسوف يجعل عندنا روضة الموافقة من الرياض، وهكذا النفثات من لسانه النضناض، ويفرح بقضائه الآتي من الحجاز. هذا عبدي وهو أكبر سنا مني، قد سبقني لساني بالقول هذا ابني، وهو الآن يتفاءل بأنه حر مع أنه ليس بطلق. هل عندك البينة بأنه ليس بطلق؟ جيد. وهو أن المجاز عند الصاحبين رحمهما الله خلف عن الحقيقة في حق الحكم، حتى لو كانت الحقيقة ممكنة في نفسها، إلا أنه امتنع العمل بها لمانع يصار إلى المجاز، وإلا فصار الكلام لغوا. فالحقيقة ليست بممكنة هنا، لأن عبدي أكبر سنا مني، فصار الكلام لغوا وهو لم يعتق. يا هذا وكيف تضبط حقك؟ هذا وكيلي وهو يثبت حقي. هذا مقلد الإمام الأعظم، والأصل فيه عنده أن المجاز خلف عن الحقيقة في حق اللفظ، حتى لو كانت الحقيقة ممكنة في نفسها، إلا أنه امتنع العمل بها لمانع يصار إلى المجاز، وإن لم تمكن الحقيقة في نفسها يصار إلى المجاز أيضا. فالحقيقة ليست هنا بممكنة، لأن هذا أكبر سنا من مولاه، فيصار إلى المجاز وهو العتق. كما أنتم تعلمون أنه يحكم في هذه المحكمة على مذهب الإمام الأعظم، فلرعاية جميع لوائح المحكمة أنا أقضي على هذا العبد بأنه حر. الحمد لله، قد تحررت من عبوديتك. وبعد، إن كل إنسان يتمنى أن يعيش عيشا مرضيا سهلا لا كلفة فيه، فلذا أن الله قد جهز لعباده المخلصين مكانا لا تعب فيه ولا كلفة فيه. فلتوضيح المزيد أدعو أمام حضراتكم محمد أحمد أن يأتي إلى المنصة ويخطب على موضوعه، فليتشرف الموضوع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل جنات الفردوس لعباده المؤمنين نزلا، ونوع لهم أعمال الصالحة ليتخذوا منها إلى تلك الجنات سبلا. وصلاته وسلامه على من بعث نبيا ورسولا، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يساق المتقون إلى الجنة زمرا. قال الله تبارك وتعالى
في كلامه المجيد وفرقانه الحميد. أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وقال الرسول الكريم صلى الله عليه وآله وسلم فيما يرويه عن ربه جل وعلا: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. أولي الفضل والكمال والخلان الكرام، إن هذه لفرصة سعيدة ولحظات مباركة أتشرف فيها بزيارة هذه الوجوه النيرة، وأسعد بأن أتقدم بمقالتي أمام حضراتكم حول الموضوع نعيم الجنة. أيها الأحبة في الله، سارعوا إلى جنة لا يفنى نعيمها ولا يبيد، وليس في نعيمها انقطاع ولا تنغيص ولا تكدير. ساكنوها أفضل عباد الله، الرسل والأنبياء والصلحاء والأتقياء والأصفياء والصديقون والشهداء، إخواننا على سرر متقابلين. وينزع الله عز وجل ما في صدورهم من الغل فتكون صفاء، ويطهر ألسنتهم من السوء فتقول صوابا، كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. نعم أيها المستمعون الكرام، إن في الجنة لغرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها. فتعرفون لمن هي؟ لمن أطاب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام ومن صلى بالليل والناس نيام. وإن لأهل الجنة فيها أزواجا مطهرة من كل عيب ودنس، خيرات الأخلاق، حسان الوجوه، قاصرات الطرف، مقصورات في الخيام، كأنهن الياقوت والمرجان. وأنشأهن إنشاء كاملا بديعا فجعلهن أبكارا عربا أترابا ويتحببن إلى أزواجهن. أيها المتحابون في الله، إن الجنة وما أدراكم الجنة بناؤها لبنة من فضة ولبنة من ذهب وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت وترابها زعفران وملاتها المسك. للمؤمن فيها خيمة من لؤلؤة واحدة مجوفة طولها 60 ميلا، له فيها فواكه كثيرة قطوفها دانية ويتناولها من اشتهاها بكل سهولة، قاعدا أو قائما أو على كل حال، لا مقطوعة ولا ممنوعة. له رزقه فيها بكرة وعشيا. فيها كذلك أنهار من ماء غير ياسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى. يطوف عليهم ولدان مخلدون منعمون، إذ رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. ويطوفون عليهم بأكواب وأباريق وكأس من معين. إذا دخلها أهلها ينادي مناد: إن لكم أن تصحوا فلا تسقموا أبدا، وإن لكم أن تنعموا فلا تيأسوا أبدا، وإن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا، وإن لكم أن تشبوا فلا تهرموا أبدا. بؤسا لقوم نسوا الآخرة وأهملوها وتركوا أوامر الله وأضاعوها. غدا يقال لهم: فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا. وفي الأخير نسأل الله تعالى: اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار دار الهلكات وما يقربنا إليها من قول وعمل، وتؤتينا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. مع السلامة. ما شاء الله. هذا كان أخانا محمد أحمد قد خطب أمام حضراتكم خطبة وجيزة. وبعد ذلك أيها الأعزة، إن للإنسان صفات بها يتزين وله خلال بها يتشين. فمن صفات المذمومة له الكذب، ومن خلاله الممدوحة الصدق. فلتقديم المسرحية
وجهوا النداء إلى الأخ عمر فاروق وزملائه أن يأتوا إلى المنصة ويقدموا لكم المسرحية، فليتفضلوا المشكورين. كفاح، أين تذهبان؟ نريد لقاء أمير المؤمنين. انتظر قليلا. يا أمير المؤمنين، قد شخصان للقائك. أعذرهما. تفضل. السلام عليكم يا أمير المؤمنين. وعليكم السلام. ما مسألتكما؟ انصرني أمير المؤمنين، إن هذا الجزار قد غصب كيس دراهمي. يا أمير المؤمنين، إنه يكذب ويفتري لي الكذب ليحصل مني كيسي. يا وزيري، اقلب بينهما بالعدل. ما جرى بينكما حول الكيس يا دهان؟ قلت علي قصتك أولا. يا وزير، اليوم بعت كثيرا من الدهن واكتسبت مالا كثيرا حتى ملأ كيسي. كنت أمر بدكان هذا الجزار فدعاني وجئت إليه فقال لي أعطني دهنا ب5 دراهم. حينما سببت له بقارورته وأخرجت كيسي فرآه وطمع في غسوله. قال لي لعلك تعبت جدا فاغسل يدك ووجهك. ذهبت لغسلها ثم إذا رجعت فوجدت الكيس في يده فطلبت منه فقال هذا لي. يا وزير، إنه يكذب، ليس الأمر كذلك، بل أبين لك الصواب. إني كنت جالسا في دكاني وكان هذا يمر بي وهو حزين جدا لأنه اليوم ما باع دهنا إلا قليلا واكتسب غير كافي له. فقال لي متواضعا اشتر مني دهنا إن كان قليلا لأنني أحتاج إلى الدراهم كي أشتري لآية شيء من المأكولات. فاشتريت منه دهنا وإذا أخرجت الكيس لأداء الثمن فرآه فطلب مني الماء لدفع تعبي بغسل يده ووجهه. ذهبت لإتيانها وإذا رجعت فما وجدت الكيس إلا في يده فزعم علي أن الكيس له. الآن أطلبك العدل. يا وزيري، كيف تقضي بينهما؟ هل من شاهد هناك؟ ما كان إلا الله. لا تدرون بل هناك شاهد موجود. هما يقولان ما كان شاهد هناك وأنت تقول كان موجودا شاهد آخر، فمن هو؟ نعم، هناك شاهد موجود، هو كيس الدراهم. هل الكيس يستطيع أن يشهد؟ نعم يستطيع. كيف؟ ايد بالماء يا حاجب، ايد بالماء. أنا أشتاق إلى أن أزور كيف يقول الكيس صدقا. أعطني الكيس يا جزار. قد قال الكيس صادق في قوله، الكيس للطهان والجزار كاذب. كيف؟ هل ترى فوق الماء يسر الدهن؟ فمن أين جاء؟ لأن الثمن إذا يوقع للطهان فكان أخذ بيد الدهن والدهن لا يؤتى بالدراهم وهذا أصل. ما شاء الله، ما أحسن عبدك يا وزيري. أنا لا أعاقبك بغصب الكيس يا جزار، بل أعاقبك بالكذب الذي قلت. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه. أرأيتم عقاب الكذب؟ الكذب لا يخفى أبدا. الآن أعلنكم بأني أتحمل كل شيء إلا الكذب. إلى اللقاء. ما شاء الله. وبعد ذلك
إن من المعلوم بأن السائل إذا تردد في الشيء فيأخذ يسأل فيلقى إليه جوابا حسب سؤاله، فلذا يسأل السائل في الأبيات ويجيب المجيب في الأبيات. فلتقديم نبذة حالهم أدعو أمام حضراتكم فرزدق وجرير أن يأتي إلى المنصة ويقدم لكم الأبيات، فليتفضلا المشكورين. هل أنت مستعد يا فرزق؟ جاهري. وأنت يا جرير؟ إيدي ما في وعي. فارضوا بما قسم المليك فإنما قسم المعيشة بيننا قسامها. هل الدهر إلا ليلة ونهارها؟ هل الدهر إلا ليلة ونهارها؟ وإلا طلوع الشمس ثم غيابها. هل الدهر والأيام إلا كما ترى؟ هل الدهر والأيام إلا كما ترى؟ زيارة مال أو فراق حبيبي. بمن يثق الإنسان فيما ينوبه؟ بمن يثق الإنسان فيما ينوبه؟ ومن أين للحر الكريم سحاب؟ وبني إن من الرجال بهيمة في صورة الرجل السميع المبصر. رضينا قسمة الجبار فينا لنا العلم وللجهال مال. لا ترضى من رجل حلاوة قوله حتى يزين ما يقول فعال. لقد أسمعت لو ناديت حيا ولكن لا حياة لمن تنادي. يا رب لا تجعلني كافرا أبدا واجعل سريرة القلب دهر إيمانا. نهار وليل دائم ملواهما على كل حال المرء يختلفان. نعم فأسلمي ثم أسلمي 3 تحيات وإن لم تكلمي. يقولون لي أهلا وسهلا ومرحبا ولو ذفروا بي ساعة قتلوني. يذكرني طلوع الشمس صخرا وأذكره بكل غروب شمس. سبحان ذي العرش لا شيء يعادل ورب البرية فرد واحد الصمد. يا فرزق أعود 3 إن جئت فاجب وإلا أنت من الخائبين. 1 2 3. فزت علي يا جرير. ما شاء الله. وبعد ذلك أيها السادة، إن العالم يفوق على الجاهل، ولو كان الجاهل يسأل عن الاشتباهات الخطيرة، لأن ذلك عنده من الشبهات وعند العالم من المعلومات. فلتقديم المسرحية وجه النداء إلى الأخ شفيع الله وأصدقائه أن يأتوا إلى المنصة ويقدم لكم المسرحية، فليتفضلوا المشكورين. هذا طبعا. أريد لقاء مع أمير المؤمنين. اصبر كريم. يا ملك، جاء رجل يريد اللقاء معه، هل تمسك له بالدخول؟ نعم أجيب. ادخل.
عندي إشكال عن الإسلام وأنا متردد فيه فأريد حله وجوابه. اجلس هنا. يا وزير، اذهب ونادي عالما ليحل إشكاله. نعم. تعال يا فقيه غلات، يناديك الملك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسأل سؤالك يا جاهل. في أي سنة وجد ربك؟ يا وزير، اذهب ونادي عالما آخر ليحل إشكاله. تعال يا فقيه غلات، يناديك الملك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسأل سؤالك يا جاهل. في أي سنة وجد ربك؟ يا سيدي، أنا أعرف رجلا وهو يسليك ويطمئنه ويطير غبارا عن سؤاله ويحل إشكاله. من هو؟ هو الإمام الفقيه وهو الإمام الفقيه. اذهب بسرعة وقل له ينادي الملك ليحل إشكال هذا الجاهل. السلام عليكم. تعال يا فقيه تعال يا فقيه، يناديك الملك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا جاهل من الجاهلين يسألك عن الإسلام شيئا. اسأل سؤالك. في أي سنة وجد ربك؟ الله موجود قبل التاريخ والأزمنة، لا أول لوجوده. كيف هذا؟ انظر وقل لي، ماذا قبل 4؟ 3. ماذا قبل 3؟ 2. ماذا قبل 2؟ 1. ماذا قبل 1؟ لا شيء قبله. إذا كان 1 الحسابي لا شيء قبله، كيف 1 الحقيقي؟ السؤال الثاني، إلى أي جهة يتجه ربك؟ يا ملك، ائت المصباح. يا وزير، ائت بالمصباح بسرعة. إلى أي جهة يتجه النور؟ هذا نور ليس له جهة. كذلك ذات واجب الوجود نور ليس له جهة. أخبرني، ماذا يفعل الله الآن؟ إن الله يعجزك ويدركك الآن. قد علمت أن الله عز وجل موجود ووجوده حق. التكبير، الله. التكبير. الحمد لله، قد حلت المسألة بفضل الله تعالى وعونه. ووجدتك يا شيخ عالما بارعا وورعا وفقيه العصر وعلامة الدهر، وهذا من حسن تجاوبك بأنك قد فزت ونجحت في المناظرة وخسر وانهزم الجاهل. بارك الله تعالى في علمك وعملك، والسلام.